شنو هذا؟ واخيرا يا شباب لزم هذا المجرم القاتل حاليا، بعد ما نصبنا جزوه قدرنا نلزمه. شوف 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 شلون قاعد. يا اهلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كل بخير. طبعا عندي هذا القفص تصيد بيه جريذيه، تصيد بيه ابعرس، تصيد بيه ارانب، كل شيء تقدر تصيد بهذا القفص. تمام، ها مثل ما تسوي بهذا الشكل، راح يفتح الباب وتشنقله هنا. تمام، تشنقله هنا، بعدها من يقع هيك راح يسد القفص بهذا الشكل. تمام، هسه راح افتحه واحط بيه هاي اللحمة حتى اصيد ابو عرس. هاي اللحمة تشوفونها، ال focus عليها جيد. شوفوا لو تخلون هاي ترفعونها لي فوق عاد وتطلعون القفص. طبعا عندي مكسورة من ناشاتها بسيم. تمام، هيك انا اخليها شنقله، وين شنقله؟ هنا دحين، هنا شنقله، شنقله هنا، شنقل، وتجيب هاي بنصها، هاي لحمايه تشنقلها بتشنقله جوا. شوف تشنقله جوا، هذا هاي تشنقل، تشنقلها اللحمة هيك. انا حاليا شنقلت اللحمة، اجيب سيم الفه عليها حتى ما تقع. تمام، فحاليا قدرنا نشنقل اللحمة. قرب الناس، لحمه واضحة، واضحة مو؟ جيد. باعوا شباب، هسه ايش تسوي؟ تجيب هذا الشنقال، هذا الشنقال تشنقله اسم. تمام، لا تخليه كذا اخير، لازم تخلي لا تخليه كذا اخير ما ينسحب، لازم تخليه هيك كان اسم حتى جريذي او شيء بس يسحب الحم، بس يطخه راح قبل الباب ينسد عليه. وهاي تخلون هيك، انا خلوها هيك. ليش هيك؟ حتى مو راح يقع على الباب، راح تنزل الاخير تخلي الباب بعد ما ينفتح. okay، فهسه راح نصبها هنا. شوف هنا حاليا نصبناها، وراح شوي بعد التصوير راح تبين واضحة. تعال نجي نصور. فهسه شباب حاليا هسه مجرد يجي بعرس يجي من هنا بس يطخ الحم هاي، بس يسحبها يريد ياكلها، راح يسد الباب عليها وراح نلزمه ان شاء الله. حاليا ندري المغرب، راح باكر الصبح نجي عليها ونشوفها صايده ولا لا. فاذا عجبتكم خلوا like واستمروا بمشاهدة هذا الفيديو، والسلام عليكم. وحاليا اجينا لهاي المصيده وتم صيد هذا المجرم القاتل، تم صيده الان. لا لا لا، شوف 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 شوف، هذا ابو عرس، ابو عرس، ابو عرس القاتل، ابو عرس. شوف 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 شلون وكح، شلون وكح، شلون وكح، شلون وكح، شلون وكح. شوف شوف شوف، انه مجرم قاتل. طبعا هذا فراخ صغير، فراخ صغير، انا دا الزم بيهن تقريبا لزمت بال10. شوف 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 شوف، انه مجرم قاتل. هذا اللي ابو عرس هذا يدمر الدجاج ما يخلي. قلت لكم راح نلزمه بسرعة وحاليا لزمناه. تمام، هذا بعرس، هذا بعرس لا يخلي دجاجه، لا يخلي ارنب، ما يخلي شيء، كل شيء ياكل، كل شيء ياكل. بهاي الجزوه حاليا، بهاي الجزوه العادية قدرنا نصيده. تمام، تقدر تشتري هاي الجزوه من اي محل، من اي محل تقدر تشتريها وتصيده بعرس، سواء بعرس او جريذي او اي شيء، اي شيء يقتل المفروض اللي عندك تقدر تجيب له هاي الجزوه وتلزمه وبكل سهولة. فشباب مثل ما شفتوا حاليا تعلمناكم شلون نلزمه بعرس. اتمنى هذا الفيديو عجبكم واتمنى استفادتوا من هاي المعلومات، المعلومات جدا قيمة. تمام، حاليا لزمنا ابو عرس. انه وحش قاتل، هذا الوحش يقوم بقتل كل الافراخ الدجاج او افراخ الارانب، فهو وحش متمرس في الصيد وله فنون في الصيد محترفه جدا. الان تم صيده. شاهد هذا الفيديو، ادخل يا عزيزي، ادخل الى قناتي وشاهد الفيديو كاملا كيف تم صيد هذا. ادخل الى قناتي وشاهد كيف تم صيد هذا المفترس القاتل. وحاليا شباب قدرنا نلزم هذا المجرم هذا القاتل، لزمناه بكل سهولة. فإذا عجبك الفيديو أتمنى تشترك بهاي القناة، خلونا بأقرب وقت نوصل 10,000 متابع وإن شاء الله لل100,000 متابع. والسلام عليكم.